هي باش زوينه، ما كتكونش اكاديمية طبعا، ما كتكونش فيها ديك الجديه، كتاخذها بواحد النوع ديال التوعيه، واحد النوع ديال الاستهتار. هذه هي الحاجة الزوينة فيها صراحه. والمهم راه كيبنوا مكة في الجزائر باش تكون في خبارك. عرفتي، على مشارف وادي بكره، ان اول بيت وضع للناس هو الذي ببكه. قال لهم واحد بكره راه كاينه في الجزائر، ترى دوك الكراغله راه لا، راه ماشي كاينه، راه كيبنيوها دابا، كيبنيو مكة في الجزائر باش تعرفها باين. الجوليا هي direct يديروها هذوك. حتى ديك الحجر الاسود تا هو راه كيديروه تما. يديروا كلشي. مادام العقل السي شكري اللي غايقول لك خويا. العقل السي شكري اللي غايقول لك ان توبقال كانت في الجزائر وجابها الريح للمغرب، راه هو اللي يدير كلشي. هذوك انا ما تعجبتش كيفاش مازال ما بانش فيهم نبي. راه كلهم انبياء. والله العظيم اصلا رفع عنهم التكليف كما قال لي واحد. يلا سي شكري، خليت لك الراحة تبدا ال live ديالك. تحياتي لك. تبارك الله عليك، عوده ميمونة ان شاء الله خويا فتى السوسي. الله ينورك، حياك الله، الله ينورك. الله يحفظك. الله الله دا bijouterie حميد يا غينا تقيت لا ما يتيونا نغينا المنطقة الناس. bijouterie حميد إيراتين غينا البحث الاركيولوجي ستيران، البحث الاركيولوجي السيس بوكبوط ان شاء الله، السيس بوكبوط ان شاء الله، السيس بوكبوط ان شاء الله كتقرا غادي في la confirmation تيدو على ميدوي الخبار الحزام من درعا سيدرار النباني كله ما إلا ما يتيونا نغينا بن عقوب راه تحتاج غنيت غيان الواحد الزولار ديك غير الاستشهاد غير كنانيت اختي ربي ازول الدراري وانا راه ديغلي مرحبا كيس مفتوح كديونا جمعيات نص على مطلون دورتني ملاحة لاحة نغد غيسوان. مرحبا بكم، اللي بغى يطلب الكيس يطلع والله يكون من المخالفين. اش من دعوة في الدعاوي، اش من دعوة في الدعاوي ميمي. واخا انا أجينا أنا إكاتني أنوز مازار أرجيسنا أسراتي أمشي قرادي منون واللي راحنيني. بسم الله. السلام عليكم. وعليكم السلام. ومانيت كي تودي الفتى إلا حكوا السند. الله سيدي بلا غرتيز والله بلا غرتيز. طيب خيرتي ما كاين. الحمد لله ودي الفتى. السند داغي جفاو ولا تيجيران نتحسدني مازيغن اتغبرت. ايوا عاد وكردو كان غير منا والله فات. لكن انا تيسكال وقتا كوليس كيوارن هاتا وري هاتي كميها سنتو كان. نشكر تا كنت في الموقف نكون ما يجرى نون السينما ما داك. لا ما كاين تفسوتني مزيان. داري درت كان المعلومات ولكن وركينتي غي. تفهمت غير كيف بصح. ايوا صافي. ممكن. تحية قص تحية لنا الليلان. لكن غاسيدي نستنكر ذلك وندينه بشدة. ولا غير في عورة ولو كد لسكر الله، ولكن كنت تسري كان المعلومات ماني يظن. صافي قراتي غنيت. اشكو تفسوتني مزيان خصوصا اخترنا الرباط في الصالح نسايقا غاينا الا ميسود غنكا اللي دليلان في صالحة. ايوا الصالح نسي خدمت كارن اتي غاني تفنتو في الموجه اللي سيكار ورتكوت. زعما يوفنيت اللي تحبس غير شوية نغدميت. يوف يا يوف اشكون تديس الزيك زوالي. يوف هذا كما الدولة الطرح الامازيغي سيسن تكات الحساب غير قدام. ورتلا تتقبر اشكون تدي السرا الاقبار نستوجا غينا دفون. كتباني كي تفسو تادي تزرب شوية زندو غورتا اللي الشروط نسمك اللي ترى الوقت ديال. شكون زند مثلا تاسيس حزب امازيغي مثلا المتطلبات غير كاع المتطلبات نسورتا. ورتالي النضج. ولكن بنتي لا بنتي حتى كان المطالب هاد القياس زعما. ماشي مشكل، ما المطلب قال الحال غير ماشي مشكل، ولكن ما يفولك كان ولا غورت اللي يمكننا تيوف يوف بلاش. يدل على كل حالات لانت الايجابيات لانت السلبيات. هذا تاني القضية زعما المسالة الهوية دي تكتساون تيتبان كي ورتصحي الهوية دي انت كتكسر تسودون ندو. ان شكون الهوية نقاش الهوية تاعك ناني تخص الزوار يوتسي زوران الاغلبية هكا الدراري دوك كنكشم النقاش تيرينتني ديريكت اتبيد تداك تفكاك تداك تيغورتو تسي زوران غواكال ولا تقليه يزوران هكا زوران السودان كيزوران فكات ماشي جانا كران ثمار ضاينا كران تداك كتسكن مازال زوران زوران. فعلا تغزانت غني تدني غيان يان منا وني مدوكل ناس نو داتي خصها بعداتي لمي كنت ويري مي كنت ترجع مع تيرا وكان يات الوقت تيرا تكشم المسألة الهوية تيرا تكشم غير واحد يتردد بمعنى أد نجنت الشروط التاريخية نسا تيرا تيرا الوقتان يعني المسألة هذا ديت كثير حاجة التساوي نكي ديت تباني تزرب شي شوية هاتي حتى ديت تبان تا الدراري الحركة هاتي وكرا كون قدان على الموضوع هذا بزاف. ماشي مشكل النظام اللي الفلاس اللي سيسنتين غير فلاس زيكز غيك النيكا الرأي ضوايا ترم تغوا يفو كان ديال اديال التباين الاراء ديبار ولا غاكني لا ما يزيكزو غرابو النقاش في ديما يلي غلول هكا داير فولكين واخا داك اسمه شوية ولكن شكون راه كيسوين كيمن ماشي زون ديال الداخل تزيك الصاو ساعة ديال ما تتباين لاريا مراكين زندوكان زول سي حميد مرحبا امزوال. اهلا الملك كنت بخير. لا الصغليد فات الصغليد السي عبد الله الصغليد السي عبد الله الصبح ربا السي حميد اللي هكا ودابا وانت معاك زي تفرج خير يومين هاك شوف الباج هكا في خنق الزرات ركو ديجا فري ركي خندلة سد الفتاة سي تقنت الضربات رصانينا قدام ولاعب الله احلس انا الا نغ هاتي دات نداغ يسمونو ميكس ميك كل وين غيديك تفرج غيلة غير الدحت روي. خلاص صارت ندوك الغص كالميخ قلت هذا اخر ثق الله قدام مولاي عبد الله الاستاذ الزنب لكن الدراري كيتقاني سكرف اما لا لا وما لي اللي يدلوش يعني فهو الخاطر الخير هاد ربي هاتي ايش مش كتكسير دكينا صاحبي هذاك الخاطر صاحبي انا وديك سير الله نسيخ بتيت فولي هادي تفكيت صاحبي تبقيت نضرب من كي هينا ما انت الرمان زين ما انت واحد اصاحبي ورا تشورت اسم ما تكرت اسم صاحبي ما تكرتي واعرة عاود زين السيكاس كفا ودي الخاطر والله نكور كيس نتحنو غاودا نقولوا الكاميرا كي داغوه والله كي حنا نتو داريت اللي اولا يا ولا الا ايوا ما هو ولا الدليل لنا ودا مولاي نقدر نكرر صغير سيميك نيكول خندلة صديقان ابراهيم اتا خندلة صديقان ابراهيم تنت اريك طلع صغير ميك سيميك هاتي كيوصي مولاي عبد الله انايه الدور اول مرة تغرس العيد انك ورت سكرت كارتي غرسي وتغاينا سير الدور تسرست ما كانش نسكر يا الدق كيف داري الف غايس سريت قبل غنك كايس نتنقات غيميك نكي وراك الساخ ديريكت. ايوا سيدي كان النقاشات مملكة تينينا سيدي عبد الله داك تينينا النقاش داك تينيني حتى غلا تسرت في الكيسي مكي صباح عافاك عافاك نكوهو داستيني غميض مني سرت تيدي في الصباح يفهم تغي ناقص ديريكت صباح رضا سيكي صوايا. ايوا سيدي عندي فولكي. كيحفظ ربي. سي ابراهيم، سي حميد، شكون بيا سوال. سامح ربي سي حميد، سامح. مشكل، ماشي مشكل. لا تنحي. داكور، الفاتن هيك ورستن هي ديس يسقيسو يعني نيتو دارنا ياك تيلفو. كيختي يفول كيما نايت منصور كلشي اكينا النواحينا، وكان تقريبا اختصريت غير كزغير الانترنت، السوشيال ميديا تقريبا قليل ولات اللي كرينا وكيسكرنا، زعما كان المحتوى دي زعما يسول في البلاصه. مع ذلك انه الا كيس التاريخ وصلنا ايت منصور، يعني تيسكموضين يصرغين. كان غينا التاريخ الفايجه، شكون البلاصة ان الفايجه استعرف المختار السوسي. الفايجة. التاريخ الغينا دارك غينا التمانات. التاريخ نسني شقات ترزم تشكو على شي مصيري. كاين. تمانات. إما وين دارنا الفادا. كنا عندنا غينا غفلة نروح نجمع. حيت غير هاد مثلا ايتماست. المصادر ولين بزاف. لا. مثلاً المصادر الجثري، لا المصادر كزرع روح قرا. مثلا المصادر. غيلات زون نكني غيلات غبني يعقوب، يعني اتقلب مرة مرة التاريخ زعما البلاد غدار نخ اتفاز مثلا غير الاصل، مثلا نبني يعقوب الشيخ كذا، الا نتسنت الروايات، يعني انت فات الا ما تيتنسب نصناجه، الا ما تيتنسب، ولكن يعني غير شي كريسكا الا ما تنسبني زعما يشورا في كذا الشجره. يعني مثلا غدا المختار السوسيني غير نسينا الا نتسنت الروايات، ولكن اختفتيت مثلا سوار فلن، يعني السيدة اللي لا نغور فنوش سخت ما اللي يسمنت دي لينك الكتب الاولياء زعما الشيوخ اللي لاني نخصوص راك داختينا ودي السيدة ناتيكا خصنا حاجة مثلا جند الروايتين، زعما غير كريان درس المصادر بزاف في الوقت اللي درست تفتيات الحقيقه. اول المنطقة نا كيخلص مطلع وريم ما كاين ترزمت زدت كلاص النقاش الهويتي، هذا السر سوريت علاش. شكون المنطقة ان التاريخ نسيقا سياسي محض. إلا يقدر يجبد يغدي ربي ترزمت إلا ترزمت يا غريف إلا كيس ما مدى مشروعية حكم كذا وكذا، كملت ثلاثة النقاط. فهمك. وما نغدي التياماز الشريف بن علي دباني غير ترزا دابا كان السبب اللي غيلولا المولى اسماعيل غير الحبس. الجوابات المنطقة انه غيلا، ولكن عرفت في تتسيت غيلا. فما يعني تقريبا حيت الشيوخ تقريبا دارت العلاقة استمنارتي الدولة السعديه ياك. ما ولا حتى ما يلوح الدولة السعديه زوار ماني تبين الثورة نستم زوارت اتا واش شنا نغينا تيدار تيفلسن المسمرين هاد كان دات الباكور تنسر سكن دات الصغليان الحنيان عرفتي غير في الاشقاء والمشقاء. يمكن. زين دا الشكر. حيت كنت اختاريت مثلا حتى الزوايا كنيت، يعني تقريبا غنواحي كل نسوس تقريبا الزوايا نسوس خصوصا تين اليعقوبيين تهمشنت بزاف، يعني وري اللي ما ودرسنت لا الهبة ودرسنت زعما كران زوج خدنيت ودرسنت حتى كران الدور، يعني يمكن السبب هو اني تاتيكان. او لا ما كانت زرت الخاص نجمعها مزيان ود السي حميد. ان شاء الله، ان شاء الله. بسم الله. سيدي فوقي. ماني ديال ليش كيدو فيها تسولت هكا شكوك شو انت فيها كي تسولت ياد. هو بحال كارزم الله بلاص كارزم كنهضر يعني ميك صافي إغدا غير ما نسروات نسرو تي وانا نكيس. لا غير شو هادي ورتفيلت والو هادي ورتفيلت والو. يفكر ربي وين غير تكمل الله واش تكملت. ماني قلت مازال مولاي ابراهيم. نكي الحوزه زاكيا. واحد مراكش واحد. انا واحد مراكش جيت نيت وريرا زاكيا. المهم تحسب فلاح تحسب السوس. سوس الكبرى سوس تامبورت اللي تقات تنسيف تروادنون ياك هون كان نيت. يا سوس. إلا ميكن الاختلاف قراتنا غول، ولكن كني دي ولكن كني اللي سوس اي كان زندي النيت يغرانيني كران ووال، يعني كراني والي ونتنيني نيت زعما سمكدا الصيغة الادبية دات نتيني ستسوسيت فهمت من كا. لا ديريكت. زوندي هضرنا غير سوسيت ممكن زوند كله غناتيني الدايره غير نصف مثلا زوندي نيت كان هو نيت كان قسمي كل اداب هذا خصها تيدنا تنينيس سوسيت ولكن ولدنا كان نكوني نعكسوا لي كاين سي ابراهيم يحكي لا الادب. نعم. يعطيك سوري لا دابا تينا تسرغين استعربت سبحان الله العظيم. ما تنيت الفتى قريت انك سيدي عبد الله انك ولا غير سوري لا دابا سرات تعربت تي كلشي الفوكابولير الدص نتاع اللي دارنا غير في المزيغ تي تعرفت ديك الدليل. ناك السي ابراهيم ناك قصا الحكم مثلا الساكنة الحوز شكون تقرب مي السلطة المركزية غير مراكش غادي زرين يزاروني لا النظام اللي نفلا زون تيقبلين نكزولات الجنوب نسوس نغدو الا ولكن سنت مني غير لا الا غير كانوا درار اتغديت شوية سدرار غريفروان غير غلان تكرهنا زين إيكو داران فتسوالو كني ولكن نكوني هضرنا غوزا يمكن غني لا ولكن زعما ور تبقى كان لا ترت ولا كرا ولكن يمكن هناك زعما مسكيني كان غدو شكون مراكش تقرب السلطة المركزية كيف عاصمة انت غادي بالرفلكس القضاء المركزي كيف اللي بان اللي زيلاكيس هي ادرارة تغليت شوية شكون كوني لا غوزا غارو الناس نكوني نقرب شكون كوني ولا نعربني اللي لا تما نرحمنا ولكن لا نتكلم بلايص غير نزون ديال نيتي توانينا هذا غير نتي زرين كيسي كودارات تغطي درار نمكن أتي ربما هاد القضية كتينا غير الفتى السوسي أتي اللي غلاني كودارات غاد هي المناطق اللي شوية زون ديال نيت أسرسنت تدونت الحركات بزاف الحملات العسكرية هذا ماشي زند الحوزة درار غوكنس مثلا لا ربما إلا الجانب القضية نيكودا النظامات دارت العلاقة السباد يا التمرد عن هذه درنا غنكوني غادي دروس كيس شي شوية غادي زرينا شوية اللي زند نيت قرب نوع سي مازيغ غين تقبيلين تلي هاد القضية خلطنا مدنزغ بكري يعني صغير الوقت خلطنا مدنغيناتين ولا حتى غينا ربما قربنا السلطة المركزية يمكن لي تنيت يا السلطة المركزية ابدا لا السيطرة نسبيا في المنطقة يعني الحوز ماشي زند سوس نوض الاطلس نوض ما فلاشين هاد الناس غير نتنا جوجل الا درس لافونتاج يعزل اشتوكن سقط هي اشتوكن اشتوك غدو ما استغلص الحوزه غير دروس كيس دروس كيس المدارس القرانية ما ستي افلتي تاع بزاف الحسين بوزيد اللي في الحق زين سي الكتوبه بزاف لا في ناس مسا نكوني درنا غير اللي سلس غير كاتينا احسن حاجة تيارا في الحوز هي غير اللي يورا جاك بيرك les maîtres de l'Atlas de بول باسكون دو حوز دو مراكش غير زعما غاد سولا الا نيتي كاتير يفولكين في الحوز دارنا ولكن كران تيرا المعاصرة هم كدور السين غير دروس دير كان الابحاث يدرس مصافي الحوز تسوس المصامدة مزيان يفولكي مي ام سي وانا نلقى ولان تقبيل تاتسو لو كان تشطو بالضوط ما تلقى ام سي وان الا ما كنا ام سي وانا سيدي الا ما كنا اتي كنزغل نواحي مكناس الوقت قسنا بزاف التمرد التجامل في العاصمة مكناس غليامات مولاي اسماعيل وين صغينا يا يسكر في اللاسنية الحركت اللي غتني يطحن مزيان وكان يبضوطني ويد مناص افاد استراق بالمخزن مراكش يتجنب مناص صغين افاد الضعف لانه في الحقيقة هذه المنطقة النواحي المكناس واخا قربني الاطلس المتوسط كلشي ولكن دا سوال زند نكني دي صرت المنطقة دان كوراي. دا سوال نمد غير نهار نتفهم غادي مقارنة مع عيد الأطلس. normalement كل ما يدورني مكناس هو نسني يدا سيد الأطلس المتوسط إلا المنطقة يعني بالضبط. غير أفكر غ الفرضيات ربما يستحق بأنه فعلا يمسيوانتي وش ويويت ندمو إسماعيل زغيني بضطن فدا سنيرز. نفس القضية مثلا زند قبلني من الجات الطوار ولا نتي بضان. إذ دي مجاطة هاتني دي مجاطة تقالنتني أصلا. يا مجاطة أنا كل شيء شاغل نغلي. هكا كشكون كوني درنا مثلا مجاطنا نغيد كان عربن. يا اش كتعرب ولكن يا غينا غينا ولكن كيف يلا صلينا شكون علاش ما فاكتينا غير كنا يمجاد نسوس كوتن شكون تيقبلي اللي مقورين مثلا خصوص. ونكي ابدا رتغلي زيد ماجد دان بني ملال دوزيلا لا دكان. غير غنغلي نسوس غنغلي نغينا مجاد. هكا. يسنى سرت نغينا شكون علاش كتساكني الاطلس الكبير ما كيسي مقور كيس قبيلة نحاحه. حانتني كاع مخزنيين تبعنا السلطة المركزية. ولكن المتمردين زن غودي غزوله كيس قبلتني مجد السمش 30 مقور. قبيلة غزوليه كاع الحلف غزوله. تقدر تقول ما قيم الطوارئ تشكو غزوله كله. انا الدول الفرضية نفس نقدروا نتني. يوريك ناتي تقبيل تدقان تقبيل زعما يتجدرنا ماشي. لا يوريك مزمزة تي مزمزة ولا انت تقبيل تيتجدرنا دقان ماشي زعما كان غير كان ما ديوش كامل. ربما نكوني السيوانة ذات لا علامات الاستفهام شكو كي تشتو غان زعما اللي غرمي ولا شي زعما ديال وي ما كاين قناة سي ابراهيم كنا شوفو التعريف نتاع قبيلت ورت كاع عرق ماشي زون القبيلة المشرقيه المبنية على العرق. نكوني تقبيل تلقى مجال جغرافي تلقى حلف سياسي. هادي انت في الطز انت قبلت كل ماني غادي يشكى ولكن ما استسمون تمول الحلف السياسي البعض انت كان النظام السياسي اللي استخدم دوالنا حتى الرقعة الجغرافية. شكون كاين التحديد تقبيلين الا درنا خا جغرافية ماشي كعرق. خصوصا اللي هضرنا غير من تينا زواق مثلا هاتي راه نيت طيت كرانا نخت قبيلتا دي الدويرو نخت قبيلتان ولكن تاروان صافي تبعني تقبيلتان يظن ولا تورين سلاصل. زين غادي كنا النظام العالمي يعني تروان المانيا نضيت تقال صافي المانيا صافي دارون زعما كان الامتداد كان اللي قتلولت ماشي ما يقبك زعما القضية دي تبان دارون غنت زعما تقلب من القضية تبان الاستحالة ويا تباين شكون كنا مثلا تقبيلتنا دارنا غير فاس ما يسمى بفاس اختبار بما ندوسي دارت نكي مثلا نفوسنا قبلت درنا خرات الفرضيات درنا غير لنا خرات الاصول هذا ربنا سجلت العرقيد فيك سوالا الا ما كيتيني نكانيت افوس يتجدر نخت قبيلت يان راه غيتيني نفوغ خت زونين تزونين اللي ختي خلا محندو عليها من صاك تام دولت يان ياضنين نت الفرضية راه كتيني كاع غير مجاد تقدر تلقى مركبة مجاد ستمدولت دارنخ ما يفكان ختاد نتندولت ياتي اللي سنعمتي تاع من تاكن افغان كرانا بني الى نيتين الشباب غريان جدي سن جدي لا سبحان الله العظيم من الملامح اتني التروى العمام اللي خنسقسا غلكنيا افغان نيت موسى نكافوسينو يغيت موسى لا سني غلوصل انا كوداتي دارنا غير الرسم ما زوج كانوا ولا نتني ختو زونين ختندولت نواقع هذا راك سوال الاواخر العهد المارينات قبل الدولة السعودية. اذا خدت راك تذكر فرضية شكون انت التحركات قلت قبيل الحلف السياسي هاد اللي غنى لا حرج. الحلف السياسي مثلا غنسولت في الحلف نتكوزولت نض الحلف نتحكات اتور دارك اللي الحلف اللي كان مسطور جغرافيا وحتى تيقبيل يكشم غاد غير يفغ غاد غير الروانه الا نغينا الحلف صافي كاع راه كتعرف تاريخي ما حتى تيقبيل اللي استقرنين في الحلف اش قاد تنتيسان شكون التغيير هكذا كتلقى التركيب ديال القبيلة الامازيغ ديما مركزه على الجغرافيا ماشي على العرق. اش تحت غير المريخ تكات 40 عام غير 100 عام تولي تكيسر ولك. نعم هاك سقسا ديما غير كي تخصنا القضية ديال الشريعة. يعني متى كيظهر السي مولود السريري. راه تيدني تاويخ. لا فهمت بحال بارطاجي. تيرا ديدي السي عبد الله، تيرا ديدي لي غير اللايف. وصاحبي صاحبي تسنت اتين كي تسنت هاد القضية السي عبد الله، ولا لأن كان الفيديوهات نس باش نتصنت كرا ضرب عام الدور. خطيرة هي. خصوصا اصول الفقه هذه اللي يتعدى بها الدراري غيساوي الاصول. هاتي التخصص هنا الاصول الفقه. هاتي سيدي مولود الكور غديش جمعه غديش ومز غدارش. هذه 12 مؤلفة داسية وصول سيدي ابراهيم. كيف الحق ورجع صغير ولكني تصنت مزيان. خصها تسنت حكي تناقش المشروع الجابري ولا تاع عبد الرحمن يزدو قطاع عبد الرحمن اللي عبد الرحمن يعني تحيي النقد الائتماني لنظرية المقاصد السي هادشي سكر. السي الله يتسنك هاد القضية مع الوقت هاد الصنع مولود السريري صنعت سيدي راه كاينه كران إذا كان 4 سنين تقريبا 5 سنين وقيلا لا كان 5 سنين تقريبا. هاتي ما يجرى نكي أول فيديو راه دازت تصنت هي الفيديو نشوف فيها تندي تناقش الإرادة غدار هيجل. تاعنا راه كيصوم ياك تسفل تاسير الفيديو. يا هيجل يا هي عقيدة. لازم كنا زكا زكا إزدبر زاد الطالب ندم زكيتا دي تناقش هيجل ما دايقة غاتي. وصاحبي عرفت تصنت خطأ بغض النظر زعما على إذا اتفق ولا اتفق، ولكن في غير بعدا أنت في الطالب أنت مزكيدا المدرسة العادية. العلامة غادي نكون غدار عندنا الطالب هذا التنس المعنى دانت الإجابة الطالب هضرنا غادي ما يغرغ أنه ودا السي إبراهيم. واحد من بعد صاحبي رتسنط غير الدروس نس ويلي ويلي غنسى صاحبتي تما خير تاعنا. نوتي ديال الدور نوتي ديال الدرس نوتي ديال الدرس نوتي ديال الدرس مؤمنين بلا حدود. حتى لو كان الفيديو تحمس اليوتيوب الاجتهاد والتجديد. خطري يزريغ مؤمن بلا حدود يا زريغ زريغ الفيديو انت. شكون حتى كي ابراهيم كاع محكم حيت المجلة درس نحبو بلا حدود. ياك زيك كنت قلت المحكم واخدم حديث المهدد ديس نخدم. وشو ياسن تبقى طيك شو لا ناقص شو طعم المؤسسة. اشكون كي صراحة كي وري غاكاس نشر زيان السبب انه سرت خلصت العالم استفهام الديبار دوما ما درا نويد بالضبط. كيحاول تعكو شي يطيح الواتساب. خلاص هاتيك هي تسنت ما يلان. ما غرك تقصى غير قبل تشرحي القضية ديال الفتاكية السي عبد الله. هنا تي كاتيني زدمت ازدا السي مولود السريري إذ انت فعلا درت الفكرة ديال القضية الفقه المغربي. فقيه مالكي اشعري. لا مكلف سواء الفتى السوسي ولا بمعنى او درنا يا هي هاتي دار واتس ابراهيم هاتي دار ساغ السويخ هاتي دار ساغ السويخ دار السي مولود السريري طرح المولود السريري اغ السويخ تا الفقه هنا كيخصك فقه مغربي هاتي وري حميليتي على فين هنا فين كنت ايديولوجية داخله سميتها سميتك هاتي انت الفقه المغربي خصها زرت ما فاكينا في الكد وسي عند الدور الجمعة سقساخ ناس وديتها مغارت انت الوقت هي النقطة اللي مليح ناس مغارت القضية اللي نوانا لا يفلح قوم ولوا امرهم امراة. نريح الفيديو غادي كي مباشرة الشيخ درس يمكن له الوقت اني ديريكت اني كشتي الناس كون دار فقيهات كون درت المسار الفقه كله تريبادل. واهلي اني غاك ناك سقساخ ديكا إني مازيغن هيك هذا سيني إني كي مازيغن غدارنخ النظام نين فلاس إغيمو تركاز ما يتوالن الدراري زعما النيابة الشرعية ناس عمي تسنيناكو إنك أنو تيتو سوسي خني توالنا ناس مي إنك تمغارت أي توالن الدراري تراو ماشي ركاز إنك ناس أيوا إنك تتقاك إشارة واضحة إنك تمغارت يختم النيابة الشرعية ديال القرار اختار وانس يثبت لماذا؟ اثبات للولاية، ان فاش كون الولاية غدرناخ غير متعلقه بالجنس. يا اسمع ساكنة، انك غير متعلقه بالجنس، انك غير متعلقه بالجنس نتات. انك مادام تدوس تزار الطبق حتى في بعض المناطق التحكيم غير المتخاصمه ولا تمغارت، انك ما المانع ان تكون قاضيه او وليه امر. انا المانع ماني غيلا فعلا نغو غيونو الطن دوخ واحد زولا في ختي نواه مش كيسو راني مازيغن ما وانت يا كيني صاحبي درك نكيني تتدرك غتيد مثلا غدوة راه درنا غدار الا كران القضية زعما مصيرية يطو دوار دار دا تبدل نيركازن تمغارين كلو غيكينو دوار جمعة ناري غمز القرار دا تسيتي ركاز نار تسيتي تمغارين. هذا صاحبي في غتي تزري أواسط الثمانينات بداية التسعينات من بعد السدوغة هذه دارت تحيادو ما كتند تبدل نيركاز تمغارين تناقش الموضوع. الحزب في الأول فوق. وي. شنو كل القرارات نما كستين كان تناقش نهضر نهار تناقش نسمى يسمى تيزرارين اي امرك تعالج القضايا لنا تصور كي الصوت النسوي القرار النسوك خاي غلاني نفلاس الجمع عندنا العملية سنتين وحدود واري موريك غير سي موريك مسكين ارقص الطفرات تمغارت اول نس. انا سي امير بحال الدنيا غني سي امير ازول ازول اخويا الفتى السوسي مرحبا ربي يخليك اخويا عزيز عليا بزاف. لا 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 تفهم تامازيرت يعني تاسوسيست اللي مثل الاطلس، لكن كنسمع لك بزاف يعني في اليوتيوب هنا عاوتاني في سميتو في هذا ال réseau هذا عاوتاني. لكن غير عندي سؤال باش ماشي ليا حيت انا عارف بزاف في التاريخ شوية وفي شي حوايج هكا، واني انت عندك في سميتو في الشريعة. مرحبا. انت قموس هذا ديال سميتو ديال شنو الفرق ما بين سميتو ديال المراة المغربية يعني تامغارت والمراة الشرقية؟ مزيان. الشرقية ما كنهضرش على الجيران، كنهضر على عامة، ما كنهضرش على الجيران، كنهضر عامة حتى العراق، فهمتيني؟ من المغرب حتى العراق. مزيان. لا هو شوف بالنسبة للسي عبد الله سيؤكد كلامي هذا لكونه متخصصا من بعدي. انا نعطيك الراي ديالي وما توصلت اليه من بحثي المتواضع. المفهوم ديال المراة سواء بالنسبة للامازيغ في شمال افريقيا اللي هما المغاربة اليوم بجميع الروافد اللي ذابوا فيهم، وبالنسبة للمشارقه حينما نقصد جزيرة العرب ما جاورها من الدويلات اليوم، مفهوم المرأة عرفيا كان فيه اضطراب واختلاف بيناتهم، لأن حينما كان العرب حتى في جاهليتهم يتخذون من المرأة كائنا جنسيا للحمل فقط، ما كانش عندها شي دور معين، بخلاف الأمازيغ ربما الذين كانوا يولون النساء الملك وكانت عندهم ملكات إلى غير ذلك. هنا من ال départ كتبين لك الميزة ديال المرأة حتى في الميثولوجيا الى غير ذلك، كتبان لك هنا المراة متميزة على المراة المشرقيه ولا فيما يسمى بالوأد الى غير ذلك. غادي تساوى المراة في البداية ديال الاسلام ملي كنقول لك مثلا على العهد النبوي بالخصوص، بعده مباشرة مني غادي يبدا مثلا الخلافة الراشدة، كانت المراة العربية تحت ظل الاسلام ارتقت لكي تكون امرأة فاعلة في المجتمع، كتولية عمر بن الخطاب الأمانة ديال السوق لامرأة، كتصدر أمنا عائشة رضي الله عنها الفتوى إلى غير ذلك من الصحابيات. ولكن بانتصار هذا الجيل هذا ودخول في الخلاف السياسي ورجوع العرب إلى ما كانوا عليه من قيم، واخا أنا ما كنسميهاش قيم إلى أعراف، تم إقبار المرأة جملة وتفصيلا، فتم اتخاذ صوتها عورة وظهور عورة والذهاب إلى الأسواق عورة ووضعها للعطور عورة وتجملها عورة وتغنيها عورة، بل سلبوها كل ما يسمى بالحياة الفاعلية. لذلك لا تجد المرأة في المجتمع المشرقي لها ربما عمل ولها فاعلية لا تفيد المجتمع في شيء، يا كتولي غير تقل. بخلاف المغاربة، تزامنا مع هذه الفتوى هذه التي ادت مثلا الى اقصاء المغاربة، الى اقصاء المراة مثلا في المجتمع المشرقي، تجد ان المراة في المجتمع المغربي كانت عامله وتساهم في بناء القبائل وتشارك في الرأي السياسي، فهمتي؟ تشارك في الرأي السياسي. حتى في التعريف اللغوي ديال الا اذا كان ذو سلطه. بالنسبة للمراه، لا، المراة كل النساء كندير اختي مغارين. ثم حتى الفتاوى ديال الفقهاء مثلا بافتاء ديال الكد والسعايه، انهم يرون ان المراة تعمل وتجني وتحرث وتقف ندا للرجل، اعطاؤها النيابة الشرعية في حاله الوفاه، احتفاظها ببيت الزوجية بموجب العمرة بعد وفاه الزوج ان لم يكن لها ولد، بل حتى تضاربهم واختلافهم في نسب الكد والسعايه واعطاء الحقوق للمراة، بل اجازوا لها ان تفتي واجازوا لها القياده. والعجب في الامر، واحد الفتوى كاين عند ابن عرضون، بخلاف الكد والسعايه، قال ان طلب العلم على المراة واجب، سواء باراده زوجها او دون ارادته، بغا ولا ما بغاش، لانه اعتبر تعلم المراة فرض كفايه، فرض عين ماشي فرض كفايه، ولا يقف هذا الموجب بموافقة الزوج، انما يتجاوزها الى ذلك. مثلا حتى الوليات الصالحات المتعبدات الفقيهات الكبار. اذا هنا كاين واحد التباين كبير السي امير، هو نابع ماشي من النصوص الشرعيه، لا، تكييف اللي دار النص الشرعي وفق المنظور العرفي للمراه. هذا هو سبب الاختلاف. سيدي عبد الله، عندك ما تضيف في هذه المسالة هذه؟ اما ان تؤكد او تنفي. كي ربي سلامت. سي عبد الله، لا كتسمع ولا ترجمت المايك. كلامك صحيح ولد سيدي، يعني هادشي اللي ذكرتي كلشي كيرجع اصلا كما قلتي لبنيه المجتمع، بنيه المجتمعات عندنا في شمال افريقيا عموما، اللي هي ما يسميه الشرابي بالمجتمع الاميسي في المقابل المجتمع البطريركي. وهذا الشيء غادي ياثر كما قلتي حتى على الاجتهادات الفقهية وعلى الرؤية الدينية التي تفاعلت مع الوافد الديني اللي تشكل. كلامك صحيح وكتبدو الدراسات والابحاث، يعني لا خلاف فيه. خويا. سيدي ابراهيم. انا غير غادي نعتذر، غادي نهبط. انا ما عندي ما نقول في هذه المسالة هذه، انتم اهل العلم. غير ناكد لك اخويا، سميتو الفتى السوسي، وانا كان ما بغيتش نقول لك مختار السوسي حيت كاين حاجة اخرى، بان هادشي اللي كتقول صحيح، حيت انا عشتو فاش كنت صغير، يعني في دارت وهذاك الشيء في القبيلة وهذاك الشيء. المراة كانت عندنا كانت كتحكم تمغارت لاتيني تمغارت، وفاش القبيلة كانت شي مرات ما كتلقاش حل ولا شي حاجة كيجيو عند تمغارت، وهي اللي كانت كتعطي الراي ديالها، حتى هي عندها الحق باش تقول للقبيلة ها شنو وها شنو لا. يعني هادشي كامل اللي قلتي هي باش انا اكدت عليك ما تشدش غير من الجيران ديالنا وسير حتى العراق. هادشي باش اكدت عليك، غير باش الناس يسمعوا، حيت انا عارف واني بغيت خوتي يهضروا. السي امير، السي امير. نعم اخويا. هادشي تصور دابا هادشي انا راه غير في الأربعين ودركتو، وانا ما عشتش في شي بلاصة نقولوا مثلا عميقة بزاف، ولا انا عشت غير في النواحي ديال مراكش، بمعنى بيني وبين مراكش غير واحد 20 كيلومتر، ومع ذلك دركت هادشي في الدوار عندنا، يعني فما بالك بما قبل وما قبل وما قبل والمناطق الاكثر. في النواحي ديال مراكش. انا عشت في الاطلس، الداخل ديال الاطلس. donc انت راه عشتي في منطقة اعمق من المنطقة اللي عشت فيها انا من ناحيه. حتى خويا السوسي راه حتى هو عاش في منطقة حتى هي ديال بصح، وحنا المناطق كلها ديال إيمازيغن كلها كتوحد بهاد القضية ديال تمغارت، بحال امغار بحال تمغارت، بحال عندها الحكم وعندها السياسة وعندها الاقتصاد وعندها تدبير الامر وعندها بزاف الحوايج وعندها القيمه. حتى في ايامات ديال الاستعمار شحال عاودات ليا الوالدة عاوتاني بزاف ديال الحوايج. حتى عاودات لي شنو داروا مع الحسن الاول بزاف ديال الحوايج، يعني قبيلتها. يعني المراة عندنا عندها القيمة ديالها. احنا مختلفين على هاد البشر هادو اللي حتى الشمال افريقيا مختلفين عليهم بطبيعة الحال. ما كنفرقش بين شي حد، وان عندنا خصوصية كبيرة بزاف. المغربية في هذا الشيء راه واضحة باينه، لا مجال للنقاش. دابا اللي بغيت نصح اخويا سيسير، ربي يخليك، شوف هاد المقطع هذا اللي هضرت معاك فيه، الله يستر عليك الا ما تقطعوا. صافي ان شاء الله. ما عرفت كيفاش نقدر نسجلو ونصيفطو للوالده ديالي، غتفرح بك بزاف. الله يحفظك. صيفط لي، شوف، صيفط لي واتساب ديالك، انا غادي نقطع هذا المقطع هذا، بلاتي نشوف واش من توقيت. المهم غادي نقطعو، بلاتي نشوف عندك هنا باش نعقل عليه نمشي ليه direct. كله كل تاي ال live كامل نقدر نسجلو كامل، ما كاين حتى مشكل. لا تصيفطوا لي نصيفط. غير بغيت نسول امير قبل ما ينزل. تنمير اختي. اذا كان ممكن نسول امير قبل ما مرحبا ينزل. خويا، مرحبا خويا. اش كتقولوا الخوك بتمازيغت عندكم؟ ايت. خوك او اختك. ايتما ايتما ايتما. لا لا، هذوك الجمع واحد واحد. المهم انا عايش برا واحد 38 عام، فهمتيني؟ راه صعيب كتقولوا عليا. ما ولا التما، ما ولا التما؟ ولتما ايتما. كتقول قما الدري. أو ألتما. ولتما البنت، والبنية كنعيطوا لها ايلي. قلت ما ايلي البنيه. لا لا. ايلي. لا، كنهضر غير على الاخ ديالك والاخت ديالك في الامازيغية عندكم وفي جميع الامازيغيات تقريبا، يعني جميع المتغيرات الصوتية ديال اللهجات كنقولوا كما او التما. حتى هذه كنقولوها حتى هي، اغما. واني كاين في مناطق هاد الاسم هذا من فين جاي؟ حدانا، ماشي ديالي انا، لا، مناطق اللي حدانا كنقول. هذا الاسم السي امير اللي بغى يوصل لك، السي امير ما عنده ليكم. انا نشرح لكم الفكره. هو قال لك مثلا الاخ والاخت قما، ultma او ما. هذا الاصل ديال الاشتقاق، بمعنى ملي كنقولوا ג د او راجعه مثلا كنقولوا كسوس ولا اوسوس، قلاطلاس ولاطلاس، قسمر ويسمر، قزلمد ويزلمد، الى غير ذلك. بمعنى هي للنسبه، ما كنقولوش قبابه د أبابة، كنقولوا قما دولتما، بمعنى ذاك الرابط اللي كيكون بينك وبين الاخ ولا الرابط الاسري، المركزية ديالو لا ترجع للاب انما ترجع للام، فتجعل الذي يجمع بينك وبين الاخ هي الام ماشي الاب. بمعنى مركزية الاسرة ولا اللبنة اللي كتبنى عليها الاسرة عندنا حنا هي الام، واقرب الناس اليك هو اخوك من امك حتى في الاعراف، ليس اخوك من والدك. هذه الفكرة اللي بغا يوصل لك انير، ياك انير كذا تلقى؟ تماما، غير كانت تلقى الفكره، يعني حتى الاسم اوما او قما او التما مشتقة من هاد السياق هذا. هادشي اللي راه كتبت عليك في التعليق وما قريتيهاش، مع انا ما نقدرش نهضر بزاف، كيتقطع ال réseau، وبغيتك باش توصلها للامير، ولكن دابا راه وصلتها ليه. يعني حتى التركيب اللغوي في الامازيغية كنعتمدوا على الام، لهذا كتلقى ديما بزاف عندنا كتلقى التاء في البداية ديال الكلمة او التاء والتاء في الاخير الكلمه. صافي، كحفظ ربي ود السي انير، الفكرة واضحة جليه. هي القضية أم إني كني داتيني منا زن كني ياك. نكر من تقنر نتيني يمي. إمي إنا يا بالضبط غادي سنة معني ديت كاش تي لا غير ما والو. إنا شكون كني داتيني إنا أول دما. يا راه تسقسات ولا راه تسقسات ناصر درس الدري، انت راه كيف كان الاصول المتغيره، شكون السن غير ما يجيستيني خلي ثانيته وربع ثانيته. ناصر اليوم ما يقدرش يدخل، خدامه غير بالشمع اليوم. زاد نقطع عندهم الضوء. عيد راس الضوء مساكن. اللي حسن تبون ديجان كثير. لا هذاك اللسانيات مقطوع عندهم. نصر هو اللي غادي يجاوبك. مقطوع عندهم. اللي تخدم l'étymologie الحلوي اللي تخدم تا linguistique l'étymologie شكون كيشديها صغيرة تيدل اختاد بالضبط إنا وشتو فيها نهائيا ماني تيتكا اشكو غادي تشكي هاد القضية تأتي غير نكني د التركمان تينين إنا أن إنا وما تقريبا جميع لغات العالم presque كل غادا نسنقيس ام. يمكن المتغير غير اشكون المتغيرات الامازيغية انتفت هي الحرف يا الحرف يتقال الحال اللي قيس الفرق. مثلا قرات نغد مثلا دايت الريف دانتي كني اللي تنيني تجي مزيان ماني تكات كاع المتغير مثلا المتغير للام زين مثلا إموهاق داتني قال إموهاق ولكن تني لها قال المتغير نزاي إموزاغ. ممكن غير نقل الحرف كي كان غير لا القضية عادية شكون هذا تموت يعني مش ضروري انت العالم كله جميع اللغات لا القضية كي مثلا زون دريافة تاريفيت من كيتشقى في الليل اما الاطلسيه صلع عمي سور داريكيس المشكل يعني تساوي الانسان عادي يمكن حتى كده ستاولا شوية ولكن تاريفيت ما الوقت تيتفاهم خاصها اري الزي ووال ولكن غير سوال الزربه داخل تشقو تعريفيت كاتين داريكيس الاشكال ولكن ما الضبط خل المتغيرات صنع الفرق قال الحرف د الحرف داك السيد هو درا خص الحرف الاصلي نكا صافي صنع ما.